السلام عليكم. هذه مدة ما درت شي حلقة في الميثودولوجي لعدة أسباب شخصية وعملية، وفي انتظار أنني نرجع إن شاء الله نكمل الحلقات بانتظام. فبغيت ندير واحد لاكابسول على واحد بوان مهم بزاف، كيما ما نقولش شوكي مي كيما انتربيلي، اللي هو لا ريغل دو جوجمون، اولا كيفاش كنجيجيو لا كونفورميتي دان انسترومون. الا عقلتو فحنا قلنا في الحلقات اللي قبل اننا كنعطيو اولا كنديرو ملي كنديرو ليطالوناج، فحنا كنعطيو سيرتيفيكا ديطالوناج وكنعطيو كونستات فيريفيكاسيون وبينت الفرق بيناتهم. ففي الكونستات فيريفيكاسيون كنجوجيو الانسترومون، كنقولوا واش الي كونفورم ولا نون كونفورم. هاد لو جوجمون كيدار سولو اون ريغل، وهاد لا ريغل هي اللي غنشرح لكم في هاد الحلقه، ونتلاقاو مورا الجينيريك باش نديطايو اكثر. باش نفهموا مزيان لا ريغل دو كونفورميتي فاحنا محتاجين ان اكزومبل، وغنعطيكم ان اكزومبل اللي ديجا خدمنا به وكيبقى ديما ان اكزومبل تري كونكري و تري سامبل ا كومبروندر. هو ليكزومبل ديال ان بروسيس سوا د لابوراتوار سوا دو فابريكاسيون اللي غادي نديرو واحد ليتيوفاج اولا واحد السيشاج في 60 بلوز او موان دوغري دون ان فور ولا ايتيوف ولا كيلكونك. دونك هنا on a défini deux choses مهمين، هما الاولين البازيك في لا كونفورميتي، هما لا كونسين اي لي زو ام تي. باش بريزونطيو هادشي مزيان فغنحتاجو ورقه وستيلو. انا كنصحكم تاخذوا ورقه وستيلو وقهيوه ولا اتاي الا بغيتو باش تكونسونطراو. هادشي كيبان صعيب ولكن وراه لي تري سامبل، سي دي ماتيماتيك بازيك، غير خاص شويه د لا كونسونطراسيون. وكنصحكم تتبعوا معايا هاد لي زيتاب حتى نتوما كيما غنكتبهم حتى نتوما راه غيلصقوا لكم ان شاء الله في الدماغ. اول حاجه كما قلنا غادي نحطوا لا كونسين ديالنا. ملي كنقولوا كونسين يعني هي ديك البوين اللي غنديروا فيها حنا لا فيريفيكاسيون او لا l'étalonnage, لان هذيك البوين ديتيليزاسيون هما كيخدموا لي تيوب 60. فالميترولوج il va vérifier ou la caractériser l'enceinte ou la lituve à 60. Donc هذه البوين دو كونسين غنسميوها تيتا كونسين ايكال 60. اليو ام تي ديالنا هو بلوز او موان 2 دوغري. فاش كنقولوا اليو ام تي راه حنا ديجا هضرت عليه. اليو ام تي هما لي زيرور ماكسيمال توليري، يعني البروسيس ديالنا غادي دوا يتر اونتر 62 et 58. هادشي غنديروه في واحد الكراف اولا واحد لاكور. دونك ايماجينو هنا عندنا لاكور ديالنا اللي كوم سا. هنا عندنا لا تمبيراتور دو كونسين au milieu اللي هي 60. عندنا لا ليميت سوبيريور اللي هي 62، لا ليميت انفيريور اللي هي 58. تري بيان. هنا on a défini لا فورشيت ديالنا اولا لانترفال اللي خصنا نلقاو فيه لي فالور. ايماجينو ان هاد لي تيوب هادي اون فالي طالوني اولا كنقولوا كاركتيريزي. عقلوا على لو مو غادي نحتاجوه بالبعد ملي نهضروا على لا كاركتيريزاسيون دي زونسانت thermostatique. Donc on va caractériser avec 9 capteurs. يعني غناخذ واحد 9 لي كابتور ديال لا تمبيراتور غنحطهم في بليزيور اندروا. المهم هادشي كله سي نورماتيف غنهضروا عليه ملي غنهضروا على لا نورم 1540 ان شاء الله في الحلقات الجايين. على اي غناخذوا بليزيور بوين، شاك بوين غيعطينا واحد لا فالور موين. يعني خلينا باغ اكزومبل بوندون 1 اور ولا كيلكونك على حساب 1 اور، كل شاك مينوت كيعطينا اون ميزور، وهذوك لي ميزور ديالنا خديناهم وحسبنا اون فالور موين. مثلا البوين الاول او لا في 1 يعني هي لا فالور ميزوري بار لو كابتور 1، لقينا 61 je dis n'importe quoi 61,2 مزيان. بوين الثاني V2 لقينا 59 je dis des valeurs comme ça 59,3 etc. on va se limiter à les deux exemples. donc إلا عقلتوا أن قلنا أن les valeurs mesurées V2 أن les valeurs mesurées كيكونوا ديما entachées d'une incertitude. يعني ضروري غادي يكون عندنا واحد لانسيرتيتود ديال لا ميزور اللي عندها بلوزيور سورس، منها لي طالون اللي خدمنا به، منها لي كونديسيون تمبيراتور هوميديتي اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. سا ديبون دي 5 ام ديالنا. دونك ديما لي ميزور اللي كناخذو حنا عندهم اون انسيرتيتود اللي غنسميوها U. ايماجينيو اننا حسبنا لي انسيرتيتود ديالنا ولقينا ان البروسيس الجينير بلوز او موان 0,2 degré d'incertitude. Ça veut dire أن هادوك les valeurs اللي كنلقاو راهم ils sont dans un intervalle de plus ou moins 2 degrés. يعني هاديك 61,2 اللي لقينا في البوين الأول راه elle est entre 61,4 et 61. هاديك كيفاش غنديرو ليها لا ريبريزونطاسيون في لا كورب؟ يعني ناخدو un petit segment en haut et un petit segment en bas. كذلك لا ميم شوز بالنسبة
point الثاني حتى هو ان بتي سيغمون اون هو اي ان بتي سيغمون اون با. دونك هذه كتعني ان لا فالور ديالنا راه كاينه في هذاك لو سيغمون هذا. هادشي اللي كيعني لانسيرتيتود. من هنا اون فا ديدوير لا كونفورميتي. باش نقولوا ان هاد لي تيوف كونفورم فخصنا نلقاو ان لا فالور اللي لقينا مع الانترفال ديالها لي فالور ميزوري مع لو سيغمون ديالها خص يكون ان انتيريور ديال لي زو ام تي، يعني ان انتيريور ديال تيتا كونسين بلس او ام تي اي تيتا كونسين موان او ام تي. ملي كنلقاو هاد الجوج هادو ملي كيتحققوا لينا هاد دو كونديسيون فحنا كنقولوا ان ليتيوب ديالنا الي كونفورم. ماتيماتيكمون كيفاش غنريبريزونطيو هادشي؟ لا بروميير دي شوز غنهضروا على لا ليميت سوبيريور، يعني ان لا فالور اللي لقينا V1 بلس لانسيرتيتود ديالها هي U مالها خاصها تكون تحت من 62. و 62 شنو هي خاصها تكون انفيريور او ايغال هي لا كونسين لا تيتا كونسين بلس لو ام تي. هذه لا ريغل الاولى. لا ريغل 2 غنمشيو من التحت، يعني ملي غادي ناخذوا لا فالور اللي حسبنا بلس موان l'incertitude pardon يعني V1 موان l'incertitude مالها خاصها تكون فوق 58، يعني فوق يعني supérieur ou égal la θ consigne moins l'UMT. دونك هنا عندنا هاد الجوج هما اللي كيعطيونا لا كونفورميتي. ملي كيتحققوا لينا هاد دو كونديسيون فحنا كنقولوا ان الانسترومون الي كونفورم. هاد لي دو كتسمى واحد الكاره من واحد من لي كوز اللي مخلونيش نكمل لكم الحلقات. دونك ملي كيتحققوا لينا هاد لي دو كونديسيون حنا كنقولوا ان الانسترومون ديالنا الي كونفورم. ان كالكول اون جيمناستيك ماتيماتيك تري سامبل كنخرجوا لا ريغل دو كونفورميتي اللي هي غادي تلقاوها دائما في السيرتيفيكا ديالكم اللي هي l'erreur de justesse plus l'incertitude doit être inférieure ou égale à l'UMT. هذه هي لا ريغل دور غنسطر ليها. هذه راه جايه من هاد لي دو زانيغاليتي. الا بغيتو نديمونطريوها قولوها لي نديرها لكم اون ديمونستراسيون اون 2 مينوت بالزربه، غير ما بغيتش دابا نكثر عليكم. فمن هاد الجوج هاد لا ريغل دو كونفورميتي جايه من هاد يعني هذه هي لانتربريتاسيون لا بلو سامبل. هذه كومون اون فا اكسبلواتي. كاينين دو كات فيغور. لو كان الاول انك عطيتي ان انسترومون ديالك ان بريستاتير ان لابوراتوار دو ميترولوجي دار ليه لي طالوناج وعطاه ليك انت en tant que métrologue ou l'utilisateur direct, ça dépend de la société, tu dois interpréter avec les résultats ou تعطي الكونفورميتي. يعني انت ما بغيتيش هذاك البريستاتير يدير لك لا كونفورم، ما بغيتيش يبرونونسي، بغيتي تبرونونسي انت. دونك خاصك تاخذ لي زيرور دو جوستيس وغتشوف لي انسيرتيتود، وهاد لي دو كنلقاوهم في السيرتيفيكا دي طالوناج، كنلقاو لي زيرور دو جوستيس، كنلقاو لي انسيرتيتود. فكما قلت فلي زيرور elles sont cumulatives، فغادي ناخذ ليرور دو جوستيس نزيدو عليها l'incertitude doit être inférieur à l'UMT que je vais le définir. Dans notre cas, le cas هو plus ou moins 2 degrés. Sinon, dans d'autres cas, les UMT qui sont normatifs, tu peux rien faire. Il y a une norme. Par exemple, pour les balances, il y a 1E, 2E, 3E. غنشوفوا ان شاء الله الحلقات اللي ماشيين غيكونوا على لي بالانس ان شاء الله بحول الله. دونك 1E 2E 3E كدير الجوزمون ديالك على حساب لي انسيرتيتود ديالك. بالنسبه كذلك لي ماس فحتى هي كنابليكيو هذه ديريكتومون، لان لي ماس على حساب لي كلاس فعندنا لي زو ام تي وعندنا لي زيرور دو جوستيس، عندنا لي زو ام تي لي انسيرتيتود، عندنا تو اون بو جوجي. سينو الا كان ان بروسيسوس ديالك انت tu veux prononcer par exemple pour un thermomètre ou là pour un thermomètre اللي كتخدم به pour surveiller واحد الريفريجيراتور ولا étuve ولا pour un chronomètre dans un processus de mélange ou là etc. فانت tu définis les UMT ديالك و tu te prononces. si هذاك le UMT ما بقاش خدام ليك tu peux changer le UMT باش تدخلها. شنو الحاجه اللي خلاتني انني نهضر لكم على لا ريغل دو جوجمون؟ فان الناس بزاف الناس لاحظت ما ميتريز با و كلكو لابوغاتوار وجاوني بزاف لي سيرتيفيكا فيهم هاد ليغور هادي و je les ai pas accepté. كيحيدوا لانسيرتيتود من الجوجمون، يعني كيجوجي كيدير الجوجمون غير بليغور دو جوستيس، كيشوف الريفيرونس ديالو كياخذ لي فالور دو ريفيرونس مع لي فالور ميزوري كيدير لا ديفيرونس بيناتهم وكيشوفهم مع لو ام تي. الوغ كي سي فو. علاش كيديروها؟ سوا il maîtrise pas le processus de jugement
جو سي با انا ما كنتش معاهم دونك جو بو با برونونسي. سوا وهذا هو لو كا لو بلو بروبابل هو انه كيكون عنده زانسيرتيتود كبار. لي زانسيرتيتود كبار الا دخلهم في الجوجمون فغادي يعطيوه ان جوجمون نون كونفورم فهو كيحيدهم، او ما كيكونش كيحاسب لي زونتي ديالو مزيان. وهذاك في هذا لو كا هذا كيكون سورتو عند لي لابوغاتوار نون اكريديتي. بالنسبه للابوغاتوار اكريديتي فكلشي عندهم ضبوط كلشي عندهم قاد ما كاينش المشكل. هذا المشكل هذا كيكون ملي كيكون ان راكوردمون وكيكون لو راكوردمون ماشي ادابتي للبروسيسوس يعني ديال يعطيك داكشي علاش كنقول لكم دائما في لو شوا ديال لو بريستاتير ديالكم دومونديو منو البورتي داكريديتاسيون وشوفوا لي زومتي ديالو واش غادي يدخلوا لك ولا لا. الكومباريزون لا بلو بازيك غير شوف هادي بلو سامبل ما بغيتيش تدخل بزاف لي ديتاي. شوف غير هذوك لي زومتي ديالك مع لي زانسيرتيتود واش هذوك لي زانسيرتيتود اللي كيعطيك هو واش بعاد ولا قراب للانسيرتيتود. هذه لو تي باردون هذه اول حاجه بلو بازيك قبل ما نهضروا على الكابابيليتي قبل ما نهضروا على اي حاجه. يعني كونترولي بعدا لي زومتي ديالو مع اولا سينون الا ما عندوش هو لا بورتي داكريديتاسيون. الا ما عندوش بورتي داكريديتاسيون ني با اكريديتي شوف او موان لي مويان دي طالوناج اللي غيخدم بهم لي طالون اللي غيخدم به هذيك لو ام تي ديال لانسيرتيتود ديالو. طلب منو السيرتيفيكا سي فوتر دروا. طلب منو السيرتيفيكا ديال لي طالون اللي غيخدم به سي فوتر دروا. طلبها وشوف لانسيرتيتود ديالو واش دي زانسيرتيتود كبار بارابور لي زيرور اللي عندك اولا بارابور لي زوم اللي عندك. الا كان عنده مثلا انت طالب 0.5 في طالب 0.5 بليز او موان 0.5 دوغري بوغ ان ترمومتر طالب انت لي ام تي ديال بليز او موان 0.5 دوغري. الا كانت عنده هو واحد 0.4 باردون على لانتررومبسيون الا كنتي تطالب واحد اليو ام تي ديال بليز او موان 0.5 دوغري وكتشوف الانسترومون ديالو عنده هو واحد بليز او موان 0.7 ولا بليز او موان 0.8 في لانسيرتيتود فسي سيغ ان هذا ني با ادابتي باش يخدم لك به. دونك تو دوا ريكلامي واحد لانسترومون بلو بريسي على هذا. هادشي اللي بغيت نقول. نتمنى نكون ما طولتش عليكم بزاف. دائما ردوا البال لي زانسيرتيتود ديال لي زيطالون اللي كتخدموا بهم نتوما اولا اللي غيخدم لكم بهم لو بريستاتير. شوفوا واش هادوك لي زانسيرتيتود صغار واش ادابتي للبروسيسوس. اي فوالا هادشي اللي عندي ما نقول. نتلاقاو ان شاء الله في حلقه اخرى. الا عندكم دي كيسيون الا بانت لكم شي حاجه ما مفهوماش بغيتوني نديطاي اكثر خليو هادشي في لي كومونتير. تهلاو في راسكم ونتلاقاو في حلقه اخرى ان شاء الله.